الخبزة تاني، اسمح لي، كاينه الخبزه، ماشي معناتها واحد مغني سما هذا ماشي تائب الربي. خلي الله يبارك استي. لا، كاين ناس مؤمنين ويصلي ويحجوا ويذكروا ويديروا قيام الليل، لكن خبزته جاتو هكاك. هذه هات الدعارة. الخمر يا غلام، هات الخمر، خلينا نسكر ولا تبقنا. هكاك. نقول لك علاه، parce que فاق retard باللي الفن حرام. صح. كاين البعض هذه هي خبزتهم، خبزتها انها تغني في الاعراس، خبزته انه يغني في الاعراس. لا غالب، ما عندوش مدخول واحد اخر يوكل به ولادو. هي جاية كيما هكا، هذه هي الدنيا. كيما كمال القالمي، الله يطول في عمره، مرد كمال القالمي، يا حسرة على كمال القالمي، مرد. صح، هذاك واعلن référence. اسمح لي. هذاك. لا، référence كمال القالمي، شكون اللي ما يعرفش؟ والله ما نعرفه. واش كمال القالمي؟ ما يعرفوا. كمال القالمي لما مرض كمال القالمي عنده فرقه معاه، قال لهم خلاص انا ما نزيدش، خلاص نقدر نرفد البندير ونغني. سيدي ما شاء الله، تبدلوا مالا ايه. كي راح للدار وقعد قال انا دوك كي نحبس الفرقة تاعي باش ياكلوا ولادهم؟ عاود لا، الحق ولله، انا نقولها بالعياطي، ما نقدرش نجتو. انا وحده تكون عندها زيزه، ما عندي حاجة الترمه هي الصح البارشور. ما عندكش ترمه غير قلع يا اختي، واحد ما يغزر فيك، دوك يقول لك دوري دوري. اسمع بركة، ما تخطب عليا، افهمها كيما حبيت، انا يا روح خطيني، ما نسحقكش. نيك امك، هذه في خاطر كاع les Algériens، نيك امك. كي تجي تقعد قدامي مدام ما نحبهاش كاع، ما على باليش كاع بيها، واحد اخر يولي يكحل، يولي يهضر، يولي كمك تناكي، انا باليش كاع بيك. قاعد هنا نلعب بالثلج مع صاحبي، تيريت على صاحبي، par coïncidence قست طفله، دارت الطفلة هذيك ليا هرشت لي يا اخي، سبيتها، قالت لي دوك نجيب لك صاحبي يضربك. كي جابت لي صاحبها طار خويا الصغير هو صاحبها، حتى لهنا normal، mais المشكل دار روحو ما يعرفنيش، نكني بدماغ العطاي، نكني بدماغ العطاية، نكني. واحد الطفلة سقساتني عندها سنوات، قالت لي احنا كنا فقراء، خصنا ناكلوا التراب، ما لا ما عندهمش. جا واحد الانسان يزور باباها مريض، باباها راقد فراش مسكين، جا زارو، جاب له دجاجه، جاب له دجاجه، باباها عطاها لهذه الطفلة، هي قايمة به، قال لها هاك يا بنتي الدجاجه. قالت لي خمت نذبحها نتعشاو بها، لا تخليها. خلاتها. غدوه من ذاك 12 حبه بيض، غدوه من ذاك صابت 12 حبه بيض موجودة في الدار، باعت ستة وطيبت ستة لباباها وخاوتها. زات ولدت البيض، قالت لي من بعد وليت نخليها تحضنهم، كي حضنتهم ولاو فلالس، كي ولاو فلالس كبروا ولا فيهم دجاج وفيهم سرادك. قالت لي وليت واش ندير؟ قالت لي البيض نبيع ونبيع السرادك ونبيع الدجاج. ايه ما شاء الله. نعم، قالت لي وبعد قالت لي وليت نخبي دراهم، نخبي نخبي نخبي، وجا شريت نعجات وشريت خرفان. طيب. قالت لي وليت نبيع البيض ونبيع سرادك ونبيع الدجاج ونبيع الخرفان. قالت لي زاد كثر الخير كثر الخير، شريت البقر. قالت لي والله يا الله شيخ. الله. نعم والله كل هذا من دجاجه، والله العظيم. قالت لي غير يا شيخ غير شريت فيلا ليا والبابا والخويا. والله العظيم يدوخني هذا الانسان هذا كبير. والله يا أحمد لبوسك بوس لا خليك تقول ارحميني يما. يا ودي فك علينا يهديك ربي، فك عليك، لا باس والله لا باس. امي جنة. سبحان الله، بابا. امك قحبة..